بالهارت ماسل، دائما ايروبيك ميتابوليزم، لان الافينيتي واطيه طيب ما بتحول الى لاكتيك، زائد انه في انهبيشن برضه ما بتحول الى لاكتيك بالحل. بليز يعني هذه حطوا عليها نوت. هلا تكلمنا عن الايون اكسشينج كروماتوجرافي. حكينا انه بيسك هذا الكروماتوجرافي تكنيك allows for the separation of proteins based on charge. فلما يكون عندي positive charge proteins بقدر اعمل لهم separation عن طريق بيد عليها negatively charged molecule. فالبروتينز عليها positive charge برتبطوا على هاي البيد وبعدين بعمل ايلوشن. البروتينز اللي هم negatively charged ما راح يرتبطوا بالبيد، راح ينزلوا عن الكاربون، نعمل لهم washing away، we wash them out، we wash them away، نخلص من ال unbound proteins. بضل عندي البروتينز اللي موجودين مربوطين مع البيدز. كيف ممكن انزل هاي البروتينز؟ slowly. ممكن اني اغير من البي اتش بحيث انه شوي برفع البي اتش. فلما ارفع البي اتش البوزيتيف تشارجز اللي على البروتين تبدا تختفي واحده شوي. ف عندي انا بروتين isolated 6.8 بمعنى ان النمبر اوف positive charges تساوي النمبر اوف negative charges. لو رفعت البي اتش راح تختفي البوزيتيف charges شوي ما راح يضل عندي الا negative charges. بنفس الوقت لو نزلت انا من البي اتش النيجاتيف charges راح تختفي وراح يضل عندي انا positive charges. بمعنى عندي بروتين معين خلينا نحكي انه عليه positive charges كثير، البيد عليها negative charge، البروتين راح ينزل راح يرتبط مع البيد، في negative charge في positive charges كثير على البروتين، حيكون ماسك بالبيد باكثر من ايد. بتغير من البي اتش او بنحط صوديوم كلورايد يصير في كومبيتيشن بين الشارج اللي على البروتين مع الشارج اللي على البيد، بحيث انه يصير في كومبيتيشن منافسه بين الايونز مع البروتين. البروتين راح يبدا يخسر البوزيتيف شارجز واحده ورا الثانيه، فالايد راح تفلت، الايد الثانيه راح تفلت، كل شوي عمالنا بنفلت بالايد لحديث ما البروتين يخسر كل البوزيتيف شارجز بينزل عن الكاربون. نفس الشيء النيجاتيف تشارج بروتينز مرتبطه على بيز عليهم بوزيتيف شارج، ماسكين باكثر من ايد، كل ايد عباره عن شارج انتراكشن. بنشيل النيجاتيف شارجز بيبدوا البروتينز ينزلوا واحد. فلو عندي انا نحكي 3 بروتينز، واحد عليه 30 نيجاتيف شارجز، الثاني عليه 20 نيجاتيف شارجز، الثالث عليه 10 نيجاتيف شارجز، هذا عنده 10 arms وهذا عنده 20 arms وهذا عنده 30 arms. فاللي بصير انه بنضل نغير في البي اتش ونلغي النيجاتيف شارجز بحيث انه اول 10 شارجز راح يصير عنده 0 شارج وراح ينزل، او ال 20 شارج راح يصير عنده 10 شارجز وراح يضل ماسك، واللي عنده 30 نيجاتيف شارجز راح يضل ماسك، راح يصير عنده 20 نيجاتيف شارجز راح يضل ماسك بالبيت. نغير من البي اتش، اول ال 20 صار 10 صار 0 وقع هو الثاني، بعدين اول 30 صار 20 صار 10، بعدين نغير البي اتش كمان نلغي ال 10 بالنسبه سلولي عن طريق تغير البي اتش او الصوديوم كلورايد واحد او الثاني. فنيجي على السؤال اللي سالتكم اياه المره الماضيه. عندكم 5 different proteins 1 2 3 4 5. They have different isoelectric points that are called proteins. Protein 1 isoelectric point 2.3. Protein 5 2.3. Protein 4 4.7. Protein 1 7.2. 9.1 و 12.1. شو يعني؟ واحنا بدينا نقارن على بي اتش 6.5. هلا على هذا البي اتش يعني او ايش بتعني هاي الايسوليتد بوينتس؟ البروتين نمبر 5 الايسوليتد بوينت 2.3 معناته انه فيه نيجاتيف تشارجز كثير.
ابو ال 4.7 انه هو نيجاتيف تشارج، لكن النمبر اوف نيجاتيف تشارجز اقل من اول واحد هو رقم 4. رقم 1 نيوترال، مينلي نيوترال، في نيجاتيف تشارجز وفي بوزيتيف تشارجز. رقم 2 فيه بوزيتيف تشارجز على المنيح، لكن رقم 3 الايسوليتد بوينت 12.1 معناته النمبر اوف بوزيتيف تشارجز بتاع اكثر واحد فيه بوزيتيف تشارجز. هلا pH 6.5 5 و4 هذول negatively charged proteins at this pH. ورقم 1 2 3 mainly positively charged at this pH. اوكي عملنا cationic exchange chromatography، فالبيد عليها negative charge، والcationic exchange chromatography عشان اعمل انا separation or purification للcationic proteins او positively charged proteins، فالبيد عليها negative charge. طيب مشيت 5 proteins بالكولم، مين هم البروتينز اللي ما راح يرتبطوا اذا البيد عليه negative charge؟ مين البروتينز اللي ما راح يرتبطوا بالبيد؟ negatively charged proteins، هذول راح ينزلوا. ال positively charged proteins لما 1 2 3 they will bind. Which one binds the strong أو عنده the strongest binding مع البيد؟ Number 3 excellent ممتاز. فعلى pH 6.5 1 و 2 و 3 بيعملوا binding. Number 3 عنده the strongest binding. هلا لما ابدا اغير ال pH من 6.5 ل 6.6 ل 6.7 ل 7 7.1 لما اوصل على 7.2 النمبر اوف positive charges والنيجاتيف charges تبع البروتين نمبر 1 يكونوا equal. هذا هو الايزوليتد بوينت. ارفع ال pH شوي راح تبدا البوزيتيف charges تختفي واحده ورا الثانيه، راح يبينوا عندي النيجاتيف charges، فهذا البروتين راح يوقع اول واحد. اوكي بعدين راح يطولوا نمبر 2 و 3، نرفع ال pH ل 9.1 راح يبدا على 9.2 راح يبدا ينزل بروتين نمبر 2، بعدين بينزل بروتين نمبر 3 لما نرفع ال pH لمستوى عالي. هذا اللي بنسميه illusion يعني انه السيبريشن اوف بروتينز او الريليس اوف بروتينز من الكارب، الباوند بروتينز. الواشنج يعني انه removal of non-bound or unbound proteins. ماشي. الانيونيك exchange chromatography معناته انا بعمل separation للنيجاتيفلي charged proteins للانيونز، وبالتالي عندي انا البيد عليها positive charge، بس البروتينز اللي عليهم negative charges عاليه هم اللي راح يرتبطوا مع البيد. مين هم البروتينز اللي حيرتبطوا مع البيد؟ نمبر 4 و 5. طيب ونمبر 1 2 و 3 اشتري لهم washing، they are washed away. بضل عندي 4 و 5. راح ابدا بالبي اتش 6.5 انزل او ازيد الصوديوم كلورايد نفس الطريقه. راح يبدوا ينزلوا البروتينز، اول واحد راح ينزل هو رقم 4 لانه فيه نيجاتيف تشارجز اقل من نمبر 5، وبعدين بنزل رقم 5 لما ننزل بالبي اتش لمستوى واطي. طيب هذا هو السولوشن. هلا بالامتحان راح اجيب لكم انا يعني سؤال يشبه هيك، هذا السؤال شيء هيك سيميلر. هاي الريجوليشن اوف البي اتش حكينا عنها. طيب اخر كروماتوجرافي تكنيك راح نحكي عنه هو الافينيتي كروماتوجرافي. حكيت انه البروتينز كان interact with other molecules، سواء كانوا بروتينز او small molecules، they كان عندهم two features بالنسبه للانتراكشن اللي هي الافينيتي والسبيسيفيسيتي. الافينيتي يعني strength of binding، السبيسيفيسيتي يعني هو الانتراكشن يكون specific to certain molecules. هذه هي الخاصيه تبعت البروتينز specificity وافينيتي. فممكن يكون عندي انا بروتين ما بيعمل انتراكشن الا مع مولكيول ثاني سبيسيفيك،
فانا بستغل هذه الخاصيه انه اعمل سيبريشن لهذا البروتين باستخدام الخاصيه تبعته او هذه تبعت الافينيتي. البروتينز هذول اللي بيعملوا انتراكشن مع الاذر مولكيولز، هذول الاذر مولكيولز اسمهم بنسميهم ليجندز. فالليجند LIGAND هذه الليجندز بتعني هي السمول مولكيولز او الاذر بروتينز that interact with another protein. هلا اللي بعمله ايش؟ بالافينيتي كروماتوجرافي انا عندي بيت نفس الشيء، لكن بعمل كونجيجيشن للليجند، الليجند بكون على البيت وبمشي البروتينز. ما راح يصير انتراكشن ما بين الليجند الا مع بروتين برتبط معاه سبيسيفيكلي. مرات ما بكون هذا البروتين الا ما بيعمل انتراكشن الا مع سنجل ليجند، او هذا الليجند ما بيعمل انتراكشن الا مع سنجل بروتين. كل البروتين راح تمشي من الكاربون راح تطلع and they are washed away لانها unbound. بعدين بعمل elution للbound protein specifically. ماشي؟ الاميونوجلوبولينز حكيت عنهم قبل هيك they are specific molecules عندنا بجهاز الاميون سيستم تبعنا. they can recognize وبيعملوا interaction مع certain antigens or foreign bodies, foreign proteins or molecules. Okay? Very specific interaction. ممكن استغل هاي الاميونوجلوبولينز اني احطهم على البيتس وبمشي البروتينز. ما راح يصير في انتراكشن الا الاميونوجلوبولين مع الانتيجين تبعه. Very specific, very clean purity او يعني البيوريتي راح تكون جدا عاليه لهذا المولكيول او هذا البروتين. فبنحط الليجند على البيت، ما بصير في انتراكشن الا ما بين الليجند مع specific proteins. Very clean. نعطيكم example. عندي بروتين بالبلانت اسمه كونكونابولين A، فنسميه كون A. هذا الكون A هذا البروتين ما بيعمل انتراكشن الا مع الجلوكوز. Very specific. فإذا أنا بدي أعمل purification للكون A، كل اللي بعمله إنه باخذ البيت وبحط عليها الجلوكوز وبمشي البروتينز. بس الكون A هو اللي رح يرتبط مع الجلوكوز اللي على البيت. ماشي؟ Very specific interaction. كل شيء ثاني رح يمشي. وسيمبلي ممكن إن أضيف أنا free جلوكوز، الكون A راح يكون مربوط مع الجلوكوز اللي على البيت فهو ماسك. بينزل جلوكوز ثاني فري جلوكوز، فالكون A بنضحك عليه لانه الانتراكشن ريفرسبل، فبفلت ايده بيمسك الجلوكوز اللي هو فري. بعدين بما انه هذا فري جلوكوز راح يوقع الكون A مع الجلوكوز، راح يمشي ويطلع برا الكون. هيك عملنا بيوريفيكيشن للكون A. ده كلير ولا أعيد؟ نعيد؟ أمور تمام؟ طيب لو جيت سألت من هيك نعمل بيوريفيكيشن للكون باستغلال الافينيتي. لو جيت سألت على فرض أنا حطيت الكون A على البي ومشيت البروتينز، برأيكم مين هم البروتينز اللي راح يصير لهم بيوريفيكيشن؟ يعني اللي راح يرتبطوا يعملوا بايندينج مع الكون A. ايش؟ اللي فيه جلوكوز. البروتينز البروتينز اللي فيها جلوكوز، يعني جلايكوبروتينز اللي فيها سبيسيفيكلي جلوكوز. كل البروتينز الثانيه راح تنزل الا هاي البروتينز اللي فيها جلوكوز. سيم ايديا، نعمل هيك بيوريفيكيشن لهاي البروتينز اللي جلايكوبروتينز. هذا هي الكونسبت تبع الافينيتي كروماتوجرافي. اي سؤال؟ طيب so far احنا تكلمنا على different techniques عشان اعمل isolation او purification للبروتينز اللي هي salting and salting out او salt fractionation. بعدين عملنا cleaning للdialysis، بعدين استخدمنا chromatography techniques. بعد ما عملت الايسوليشن للبروتينز انا بدي اعمل
بروتين اناليسيس. بروتين اناليسيس بمعنى انا بدي اشوف ايش الاستراكشر تبعهم، ايش الفانكشن تبعهم، الليفل تبعهم، كميتهم الموجوده بالسامبل، يعني بعمل كوانتيفيكيشن. فهلا راح اتكلم عن التكنيك اللي بتسمح لي اني اعمل بروتين اناليسيس. اول واحد اسمه جل الكتروفوريسيس. كلمه فوريسيس يعني موفمنت، الكترو يعني موفمنت in an electrical field او movement induced by an electrical field او driven by an electrical field. طب هاي الموفمنت وين بتصير؟ بتصير بالجل. شو يعني جل؟ جل نفس الجلو اللي بالمطبخ هذا اللي بناكله لونه حلو، نفس الشيء جلو غلامي، زائد انه فيه فتحات، فيه مسامات، فيه بورز. اوكي؟ فالجل الكتروفوريسيس هو تكنيك بيسمح لي انه اعمل سيبريشن للبروتينز as they move via or through a gel induced by an electrical field. طيب هذا معناه جل الكتروفوريسيس. التكنيك اللي راح احكي عنه هو SDS page. SDS هو الديترجنت اللي بنحكي عنه صوديوم دايوكسيد صوديوم. page هي اختصار الى بولي اكريلاميد جل الكتروفوريسيس. هذا بنحكي عنه، ايش يعني؟ بيسكلي عندي سامبل فيه كثير بروتينز. هذا السامبل بحطهم على top of a gel. لاحظوا انه انا عندي 3 different proteins. الريد هو small protein. اليلو large protein with green intermediate size تبعه. لما احكي انه السامبل فيه بروتين معين، بروتين X. It does not mean انه بروتين X ما فيهوش الا one molecule. لا، البروتين X موجود في millions of thousands of protein X نفس السايز، نفس الشكل، بس اشكال او انواع، اعداد مختلفه. Large number of the same molecule of the same protein. فالبروتين مثلا الاحمر عندي منه كثير copies, a lot of copies. نفس الشيء الاصفر، نفس الشيء الاحمر. هلا بنحط البروتين on top of a gel. هذا شكل الانسترومنت، بنحطه on top of a gel. وبنخلي البروتين يمشي خلال الجل induced by an electrical field. عندي الكاثود نيجاتيف وعندي الانود اللي هو البوزيتيف. فالبروتين راح يمشي خلال الجل. طيب according لايش؟ according to size. بس size. الجل هذا هو عباره عن نتورك متشابك، مولكيول متشابك مع بعض، بينهم فراغات. فالبروتينز راح تمشي بين الفراغات. برايكم منطقيا مين حيمشي اسرع؟ السمول بروتينز ولا اللارج بروتينز؟ سمول بروتينز، بعكس السايز اكسكلوجن كروماتوجرافي اللي فيها اللارج بروتينز بتمشي اسرع من السمول بروتينز. اوكي؟ هلا فالسمول بروتينز راح تمشي اسرع. فبالفعل لاحظوا بانه السمول بروتين راح تمشي اسرع عن الانترميديت، والانترميديت اسرع عن اللارج. منيح. كمان لاحظوا شغله انه البروتينز اللي هم of the same size راح يمشوا على نفس الليفل. انا ما عندي هون بهذه الصوره الا بروتين of the same type. خلينا نحكي مايوجلوبين. حيمشي كل المايوجلوبين molecules اللي عندهم the same size راح يمشوا على the same speed، راح يمشوا مع بعض. اوكي؟ نفس الشيء الاخضر، نفس الشيء الاصفر. لو عندي انا بلو بروتين، والبلو بروتين عنده نفس السايز زي الاحمر. البلو بروتين راح يكون ميكست مع الريد بروتين moving together. فمش معناته انه السامبل لانه ميكست، مش معناته انه البروتينز لما يتحركوا انه بصفوا
الريد لحال والبلو لحال بيمشوا مع بعض، لا بكونوا ميكست مع بعض. هذا لما اخذ الجل وبعمل للبروتينز ستينينج، بصبغ البروتينز، راح يبينوا البروتينز على شكل باندز، شرطات هيك شريطه. طيب فهذه راح يصيروا لهم ستينينج، راح يبينوا كباند. كل باند بتحتوي على مجموعه من البروتينز of the same size. انا ما بعرف هاي الباند كم نوع بروتين بتحتوي. انا بعرف انه بتحتوي على بروتينز of the same size. ممكن there's only one type of proteins like myoglobin. Okay? ممكن لا myoglobin كمان بروتين عنده نفس السايز، لكن الباند بتحتوي على ميكس ما بين الاثنين بيمشوا مع بعض the same size. ماشي؟ يا عفوا دكتور، ايش فائدة النيجاتيف تشارج والبوزيتيف تشارج اللي حطيتهم؟ هذا بحكي. ماشي. هذا الكونسبت تبع الجل الكتروفوريسيس، انه البروتين بيمشوا بالجل induced by electrical field والسيبريشن بتكون based on size. هلا كيف انا بعمل الجل؟ الجل انا بعمله من ماده اسمها اكريلاميد. ماده هي توكسيك صحيح. اكريلاميد هي عباره عن مولكيول مشبه فوق بالازرق. It forms a polymer. فعشان هيك بنسميه بولي اكريلاميد، لانه عباره عن بوليمر، وهي البوليمرز بتكون كونكتد مع بعض عن طريق ماده ثانيه اسمها لينكر اسمه بس اكريلاميد. فعندي ايش؟ عندي البوليمر الاكريلاميد مشبوك مع بعض، البوليمرز مشبوكه بالبس اكريلاميد، فعامله نتورك كثير مولكيولز متشابكه مع بعض، لكن بيناتهم فراغات. هذا هو الجل. هيك انا بعمل الجل. طيب واحد بيجي بحكي لي زي سؤالك، انت عملت سيبريشن اوف بروتينز، انه البروتينز بتمشي ناحيه الانود وهون عند الكاثود. طب افرض انه البروتين is positively charged. طب كيف راح يمشي لناحيه الانود؟ لا المفروض يطلع فوق ناحيه الكاثود، صحيح؟ هون أهمية مادة ال SDS اللي هو الديترجنت صوديوم دوديسل سولفيت. هذا الاستراكشر تبع ال SDS. عندكم hydrophobic tail وآخره في head. الhead is negatively charged. طب ايش بيعمل ال SDS؟ حكينا عنه قبل هيك، أنا لما حكينا عن البروتين denaturation renaturation. بالمحاضرة الصوديوم دوديسل سولفيت is a detergent زي الصابون. بيعمل ايش؟ بيعمل البروتين بيعمل شغلتين مهمات. أول شيء بروتين ديناتشوريشن. فالهيدروفوبيك تيل بدخل مع البروتينز، بيكشف الهيدروفوبيك ريجنز تبعت البروتينز، بيعمل البروتين ديناتشوريشن. إذا البروتين بيفقد الشيب تبعه، أي واحد. وبيفقد كمان التشارج تبعته، لانه الاس دي اس لما يعمل بايندينج مع البروتين بيعمل له كوتينج، والاس دي اس از نيجاتيفلي تشارجد، فالبروتين كلياته بصير نيجاتيفلي تشارجد. اذا انا خليت البروتين يخسر الشيب تبعه، وخليت البروتين يخسر التشارج تبعته، وحدت التشارجز لعند البروتين كل البروتين صار عندهم نيجاتيف تشارج بس. فلما البروتين يمشي من الكاثود للانود راح يمشي بسبب الاس دي اس، لانه كلهم نيجاتيف تشارج حيمشوا ناحيه الانود. طيب هلا بما انه خسروا الشيء، فالحركه راح تكون بيس اون سايز. السمول بروتينز راح تمشي بشكل اسرع عن اللارج بروتينز. اوكي. واحد بحكي لي شغله ثانيه، لو انا ما ضفت الاس دي اس حافظت على الشيب تبع البروتين، بسمي انا الجل الكتروفوريسيس نيتف يعني انه الاوريجينال، انه البروتين صار له سيبريشن وهو في حالته الطبيعيه، الاستراكشر او الشيب الطبيعي تبعه.
بنسميه اذا نيتف او نون دينيتشرينج، اذا انه البروتينز ما صار لهم ديناتشريشن. اوكي، بهاي الحاله البروتينز راح يصير لها separation based on السايز والشيب والتشارج. التشارج لانه احنا حافظنا عليها، السايز لانه عندي لارج وسمول. طب ايش الشيب؟ ممكن تو بروتينز يكونوا the same size لكن الشيب تبعهم مختلف، انه في بروتين مكمكم وبروتين فارد حاله بس the same size. هذا البروتين اللي فارد حاله لما يمشي راح يخبط بالنتورك فما راح يمشي بسهوله، في حين انه البروتين اللي مكمكم هذا ممكن انه يمشي بشكل اسرع. هذا النيتف جل بنسميه. طيب واحد نحكي نعم عشان ايش؟ بيعتمد على التكنيك، في تكنيكس بتساعدني ادرس الشكل، في تكنيك بخليني ادرس الشارج، في تكنيك عشان الساينس. هون لما انا عملت الاس دي اس وحطيته بالبيج انا عمال بدرس السايز بس. اوكي، كل تكنيك بيختلف عن الثاني. هلا واحد بيجي بحكي لي طب لحظه شويه، هذا البروتين بكسر، بيعمل بروتين ديناتشوريشن صح؟ زائد انه بكسر النون كوفالنت انتراكشنز. فلو عندي انا دايمر تو بارابيبتايدز عاملين انتراكشن نون كوفالنتلي وحطيت الاس دي اس، البوث بارابيبتايدز حيصير لهم سيبريشن وراح يمشوا اندبندنت عن بعض. طب اذا البروتين دايمر والبوث بارابيبتايدز ار linked covalently disulfide bond، شو حيصير فيهم؟ الاس دي اس راح يعمل ديناتشوريشن بس لساتهم مربوطين مع بعض فراح يمشوا مع بعض. اوكي؟ مربوطين مع بعض لانه كيف ممكن اعمل separation لهاي البروتينز اللي بيناتهم disulfide linkage؟ عن طريق استخدام reducing agents. برضه حكيت عنهم المره الماضيه. reducing agents زي بيتا ميركابتوإيثانول والدايكايروثيريوتول او دي تي تي. شو بعمل هذول؟ لو عندي بروتين مونيمر حطيت اس دي اس، الاس دي اس راح يعمل بروتين ديناتشوريشن ويوريفيكيشن للتشارج، التشارج راح تصير نيجاتيف تشارج. البروتينز اللي هم دايمرز وفي دايسولفايد لينكج لازم اضيف الريدوسنج ايجنت مع الاس دي اس راح يصير في ديناتشوريشن للتو بروتينز زائد الريدوسنج ايجنت راح يكسروا الدايسولفايد لينكج اللي بيناتهم، راح يصير في توتال سيبريشن لهي البروتينز. اذا في عندي كمان reducing gel electrophoresis بمعنى انه انا ضفت reducing agents. طيب اذا بالنهايه انا ايش بعمل؟ بعمل الريدوسنج اس دي اس بيج، بحط البروتينز كلهم عليهم نيجاتيف تشارج، ما عندهمش الشيب تبعهم، كلهم denatured. البروتينز راح يمشوا والسيبريشن راح تكون based on size بس. باخذ البروتين، باخذ الجل، بعمل staining. فلاحظوا sample 1 فيه بروتينز بعد staining sample 1 lane 1 بنسميه هذا lane ما في اي بروتين، ما في مش مبين انه في اي بروتين. lane number 2 او sample number 2 شو ببين لي؟ انه في collection of proteins. هل البروتينز اللي موجوده بسامبل 2 هي نفسها اللي موجوده بسامبل 3؟ نعم. طب السامبل 3 والسامبل 4 yes they have the same pattern. البروتينز اللي هون هي نفسها اللي موجوده عندي بهذا السامبل. اوكي؟ لكن هل هذه الباقي هي عباره عن one type of protein؟ I don't know. ممكن ممكن لا. طيب جبنا سامبل فيه كثير بروتينز وعملنا كروماتوجرافي تكنيكس، عملنا الايون اكسشينج وعملنا سايز اكسكلوجن وعملنا الافينيتي وعملنا سولز فراكشنيشن. كيف راح يكون شكل السامبلز بعد كل مره بنعمل فيه البيوريفيكيشن؟ لو اخذنا التوتال بروتين سامبل
وحطيناه على الاس دي اس بيج راح يطلع عندي انا كثير بروتينز of different sizes. اذا عملت salt fractionation راح يعمل لي purification لكن ناقصه انه السامبل is still dirty. لسه الفراكشنز فيه كثير بروتينز. فالsalt fractionation is not really a good technique. عملت ion exchange chromatography. عمل لي شوية purification بس برضه مو كثير لأنه في بروتينز كثير negatively charged وبروتينز كثير positively charged. بس ممكن نعمل شوية fractionation أو separation أو purification. The size exclusion is really a good technique لأنه البروتينز عمالهم بيصيروا separation based on size. فأول بروتينز بتطلع هي large proteins. فبجمع واحدة ورا الثانية بعدين small بعدين smaller أو خلينا نحكي largest بعدين large بعدين largest بعدين larger بعدين large بعدين intermediate بعدين small بعدين smaller بعدين smallest. فعندنا different fractions. أخذت الفراكشن اللي هو اللي بالنص ومشيته على الجنب. فايش بين عندي؟ الانترميديت بروتينز. السمول كانوا باخر الفراكشنز. اللارج كانوا باول الفراكشنز. طبعا السايز اكسكلوجن كروماتوجرافي اتس ريلي نايس تكنيك انه يطلع لي البروتينز اللي هم الانترميديت سايز. احسن تكنيك هو الافينيتي كروماتوجرافي. لانه هو اللي بيطلع لي البروتينز that are very specific لانه they can interact مع certain ligands or certain molecules. فإذا عملت purification لبروتين أو لsample of proteins based on affinity هيطلع عندي 1 protein ممكن 2 proteins مو كثير. And that's it. طيب أي سؤال قبل ما ندخل بالexercises؟ هلا what we will do أخذنا إحنا sample فيه بروتين واحد. يب وعملنا SDS phase under reducing و under non-reducing conditions. وطلعت عندي bands. Based on the pattern شكل الباندز بدي إياكم to describe هذا البروتين إيش الستركشر تبعه. سؤال زي هيك ممكن يجي بالامتحان. خلينا نشوف أول واحد. Under non-reducing condition عندي سامبل فيه بروتين واحد بس. طلع ما عندي إلا باند واحدة بس. يعني أخذت نفس السامبل نفس البروتين وعملت له SDS page لكن under reducing conditions. Can you describe إيش هو البروتين structure based on these results? عندي سامبل فيه بروتين واحد under non-reducing condition طلع عندي 1 band. وزنها تقريبا 40 كيلو دالتون. عملت نفس السامبل على reducing conditions. طلعت عندي برضه 1 band لكن السايز تبعها اقل 20 كيلو دالتون. كم ايش هو الاستركشر تبع البروتين؟ على صوتك عشان تقول اسمه. هو دايما مربوط التو بوليبيبتايدز يعني دايمر يعني تو بوليبيبتايدز والتو بوليبيبتايدز مربوطين مع بعض بدايسولفايد بوند. ايش؟ اعتقد بالريديوسينج ايجنت بعدين خلينا اس دي اس عمل سيبريشن او اوكي that's right. ايش يعني reducing conditions؟ يعني نضيف الايجنتس اللي بتكسر الصفر. ممتاز. فانا عندي اس دي اس بالحالتين. طيب بس هاي الحاله فالاس دي اس ايش عمل؟ دينا ويونيفيكيشن للشارج. هون ما في reducing agents ما في reducing agents. وصلهم؟ فصل توقيفهم. فهم دايما مربوطين مع بعض. كيف الانتراكشن بيناتهم؟ كوفالنت دايسولفايد لينك. طيب بعدين وزن كل واحده كم؟ 20 إذا 20 لأنه في دايسولفايد لينك فوزنهم 240 فال 40 مشيوا مع بعض under non-reducing conditions. شيء ممتاز. Under reducing conditions كسرنا رابطة
فهذه 20 وهذه 20. شو صار؟ مشيوا مع بعض لانهم سيم سايز، فالسبيد اوف مايجريشن نفسها للثنتين حيمشوا مع بعض. كويس؟ فحيبينوا ك one band وزنها 20 كيلو دالتون. واضحة هاي؟ شوية نيجي ل more complex example. Non-reducing conditions عندي بروتين واحد 30 و20. Under reducing conditions 15 و10. كيف شكل البروتين؟ شباب أسألك ولا بلاش إحراج؟ كيف شكل البروتين؟ تترامر. ممتاز. تترامر. طب يلا ايش؟ عندنا polypeptides. عندنا 4 polypeptides. طيب تنتين منهم كيف الانتراكشن بيناتهم الأربعة؟ الأربعة نون كوفالنت. لحظة شوي. أيوه كوفالنت. الأربعة كوفالنت، الأربعة مربوطين مع بعض. أيوه اثنين مع بعض كوفالنت. ممتاز. واثنين ثانيين برضه كوفالنت. واثنين مع اثنين نون كوفالنت. ممتاز. فاثنين كوفالنت وهذول اثنين كوفالنت واثنين مع هذول الاثنين نون كوفالنت. فلما عملنا نون برودوسينج اثنين مربوطين مع بعض واثنين مربوطين مع بعض، هذول نون كوفالنت انتراكشن بيناتهم. طيب لما عملنا ريدوسينج كسرنا دايسولفايد لينكس اللي بين هذول وهذول فصاروا 4 polypeptides. وزن كل واحدة كم؟ كيف؟ two sizes. ايش هم؟ تنتين 15 وتنتين 10. ممتاز. فالتنتين ال10 لما كانوا مع بعض مشبوكين مع بعض مشوا ك 20 والتنتين 15 مشوا مع بعض ك 30. لما كسرنا الدايسولفايد لينك اللي بينات هذول التنتين صاروا تنتين يمشوا مع بعض 15 وال20 كسرنا الدايسولفايد لينك صار عندي 10. ممتاز. اذا هم تترامر. صح. الاكزامبل الثالث برضه 1 single protein non reducing على 2 bands 40 و20 وبعدين reducing 20 1 band. شكل البروتين نعطي بس فترة. يلا شكل البروتين ترايمر. ايوه يلا هذا ثاني هذا ثالث. مونومر. يلا ليش مونومر؟ لا بدناش نقص، بدنا لوجيكال انسرز. هم ترايمر. ممتاز. كيف شكلهم الترايمر؟ كيف مربوطين مع بعض؟ احكي لي. اثنين مربوطين بالدايسولفايد بوند والثالث نون كوفالنت مع اثنين. فالثلاثة قد ايه وزنهم؟ وزن كل واحد منهم قديش؟ 23 بالضبط. فهذا مربوط نون كوفالنتلي لحال مش لحال صاروا 20. الاثنين كل واحد منهم 20 مربوطين بالدايسولفايد بوند 40 مشيوا مع بعض 40 كيلو دالتون. لما كسرنا الدايسولفايد بوند كل واحد مشي لحال لانه سيم polypeptides سيم سايز حيمشوا مع بعض as one band. فطلع عندي just one band. اوكي؟ هذا هو الكونسبت تبع الاس دي اس بيج overall. اي سؤال؟ يس. كيف؟ طيب ماشي. عندنا البروتين هو عباره عن ترايمر. الثلاثه وزنهم 20. اثنين منهم لينك بدايسولفايد بوند. ف20 و20 مربوطين مع بعض الوزن قديش؟ 40. والثالث 20 مربوط مع هذول الاثنين نون كوفالنتلي. فلما عملنا نون ريديوسينج
كونديشن اس اس بيشنت اس تي اس هياخذ هذا الثالث المربوط نون كوفالنسي ويبعده عن الثنتين المربوطين كوفالنسي. فهذه اللي هي بتاعت نون كوفالنت انتراكشن مع هذول الاثنين. هذول الاثنين وزنهم 20 دايسولفايد بوند بيمشوا مع بعض. لما كسرت الدايسولفايد بوند تبع هذول الاثنين طلع عندي صاروا كل واحده منهم 20. ف 20 20 20 اثنين كوفالنت بوند وهذه نون كوفالنت. فهيدا الحال هذول الثنتين كسرنا الرابطه اللي بيناتهم صار كل واحد لحال. طيب اي سؤال؟ سؤال زي هيك راح يجي بالامتحان باذن الله تعالى. يعني سملر. بكره ان شاء الله بنكمل على ايسوليتد فوكسينج